يا مساء الهنا والسعادة على أجمل متابعين في الدنيا. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة دايما. اللي لسه أول مرة يشوفوا القناة عندي فضلا الاشتراك واللايك الحلو بتاعكم. ويلا بينا كده نبدأ في الفيديو، بس زي ما تعودنا قبل ما نشوف الفيديو بتاع النهاردة نسمي الله ونصلي على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. صباح النهاردة رجعنا بفيديو جديد وروتين جديد. الروتين ده يا جماعة بقيت الروتين بتاع الصلاة. الجزء الأول اللي أنا كنت نزلته ده الجزء التاني منه. طبعا الفيديو كان طويل جدا ومرضتش ان هو يكون طويل عليكم والفيديو طويل، فده الجزء التاني منه. في الجزء ده بقى ان شاء الله هننضف تكملة الفيديو اللي فات، وهنخلص الصالة هنا نخلصها تماما، كنس ومسح وتنفيض وترويق وكل حاجة، وهنختم ان شاء الله مع بعض الفيديو والصالة زي القشطة وزي الفل. يا رب يكون الفيديو اللي فات عجبكم، وان شاء الله كمان الفيديو ده والجزء ده يعجبكم ان شاء الله. ما تنسوش اختكم سبوحة في اللايك الحلو بتاعكم، عشان دعمكم الجميل ده بيرفع من روحي المعنوية، بيشجعني كمان على نزول الفيديوهات. رغم طبعا الضغوط اللي الواحد فيها، بحاول على قد ما اقدر ان انا انزل لكم فيديوهات واسجل لكم. فاتمنى كمان ما تبخلوش انتوا كمان بقى عليا بوجودكم معايا بالاشتراك واللايك الحلو بتاعكم. منوريني ومشرفيني اجدع صحاب واجمل اخوات في الدنيا. الفيديو اللي فات طبعا اللي شاف الفيديو شاف احنا وصلنا لحد فين. انا كنت رتبت الكنبة الكبيرة والكنبة الصغيرة وكمان الكراسي، رتبتهم ازاي. نزلت كل المخدات والشلت وكل حاجة عليها، كنست تحت الانتريه اللي هي لا مش كنست، احنا لسه هنعمل دلوقتي مع بعض. الكنب نفسه والكراسي شلت كل حاجة من عليه، اقصد نفضت بقى، نفضت كده تنفيضة عسل. خلي كده الكنب زي الفل، وبعدين رصيت الشلت والمخدات وكل حاجة على روقان كده بعد ما نفضت الكنب والكراسي وخليتهم زي الفل. النهاردة بقى هنكنس، هنمسح، هنظبط كده الدنيا ونروق على الصالة ونخليها زي الفل، وبعدين نفرش السجادة على نظافة بعد المسح. مسكت السجادة، عايزة اقول لكم يعني هو انا هنا طولت ليه كده؟ شكلي كده كنت طلعت السجادة بره. يعني انا بدور على نفسي مش لاقيه نفسي، اين انت يا صبوحة؟ المهم ان انا كنت بودي السجادة بره وحطيتها قدام الباب، وانا بصور معاكم ثبت ومسكت السجادة ونفضتها تنفيضة ما اقولكوش. السجادة دي اصلا عايزة تتغسل، فان شاء الله في التنظيفات العميقة اللي هنشوفها في الفيديوهات اللي جاية هنغسلها باذن الله، لان هي فعلا صعبة ومحتاجة ان هي تتغسل. الاولاد مخليينها صعبة جدا جدا، محتاجة غسيل حلو. فهنا بقى نشيل بقى الكراسي والكنب ونكنس تحتيهم. فبدأت معاكم بالكنبة هنا، نكنس الجزء ده. ما ينفعش تنفيض وترويق من غير ما يكون الحاجة بتتعمل صح، لازم نشيل الحاجة من مكانها عشان نكنس تحتها ونمسح، وبعدين نرجع الحاجة كده على نظافة زي ما عملت في الجزء الاولاني في الانتريه. الكنب نزلت كل الشلت والمخدات عشان انفض تحتيهم تنفيضه حلو، واتاكد ان تحت الشلت مفيش اي حاجه، وبعدين ارجع الشلت والمخدات على نظافه برضو. فده بيأكد لنا ان الانتريه كله كده هيبقى زي الفل. الكنب وتحت الكنب والكنس لازم يبقى الكنسه مظبوطه، الرك برضو على الكنس. وعايزه اقول لكم لو في حاجه فاتتكم في الكنيس، ترابه، ورقة المسيح، بيجيبوا المية بتاعة المسيح والشرشوبة بتاعة المسيح. عايزة اقول لكم بتطلع اي حاجة احنا مش واخدين بالنا منها في الكنس. يا رب اللهم لك الحمد والشكر، دم علينا نعمة يا رب. فهنا بقى مسكت الجزء ده كنسته. عايزة اقول لكم طلعت منه كمية زبالة وكركبة، يعني سكينة مرمية، معلقة مرمية، طبق. طبعا الاولاد الصغيرة لما تاكل مثلا ولا حاجه ممكن اي حد يرمي طبق كده، المعلقه كده، فما تاخدوش في بالكم، هو شغل العيال ولازم نتحمله، هنعمل ايه؟ وانا بعمل كل حاجه معاكم على الطبيعه وبطبيعتي، ما بداريش حاجه ورا الكاميرا وارجع اصور، لا، كل حاجه معاكم على الطبيعه. فالعيال ربنا يهديهم علينا، وان شاء الله بكره اكيد هيكبروا ويعقلوا بقى. ده يعني انا عندي امل، بس انا مش شايفه ده قوي، بس ماشي هنتعلق في الامل شويه.
فربنا يهديهم علينا. انا لسه بقى هنعمل تنظيفات تانية كتير، فقلت بقى المهم عشان انجز معاكم وكمان انا انجز، اهم حاجة اني كنست ولميت الزبالة والكركبة اللي كانت تحت الكنب، فرجعت الكنبة على طول بعد الكنيس، خليتها زي الفل كده وكنست، وبعدين رجعت الكنبة على النظافة. هنمسح بقى مسحة اللي هي المسحة الخفيفة دي، اهم حاجة ان المكان يتروق وتنظم ونضف، وبعدين عشان بس لما الشقة تبقى زي الفل كلها ابتدي بقى ايه نمسك بقى جزء كده تنظيف حلو، يعني تنظيف عميق كده من اللي قلبكم يحبه، ده اللي هو فيه قطع النفس ده، عارفينه؟ اللي هو فيه طول اليوم. بتعملي ايه يا سبوحة؟ انا بعمل في الحتة دي. بتاخد وقت، التنظيفات اللي هي العميقة دي بتاخد وقت، ممكن نكون في جزء واحد على مدار اليوم كامل، بس بنطلع من المكان ده زي الفل، بيبقى حاجة تانية من النظافة. فربنا يعيننا ويعينكم يا رب، اللهم امين يا رب. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. رحت فين يا سبوحة؟ الصدق انا سجلت على طول، كان المفروض كل الحاجات اللي هي واخدة وقت دي كنت قطعتها معاكم، بس ماشي مش مهم، هتتحملوني بقى. انا سجلت على طول، المفروض مثلا اول ما بغيب عن الكاميرا معروف انا بعمل ايه، انا كنت بكنس في الجزء التاني وبجيب مية المسيح، بس ده ورا الكاميرا فانتوا مش شايفين، فكان المفروض ان انا اقطع الحتت الطويلة دي، اللي انا مثلا رحت احط السجادة قدام الباب وانفضها، كنت قطعت معاكم الحتة دي، بعدت عن الكاميرا هنا، رحت اجيب المية بتاعت المسيح وكده وتعطلت والكاميرا دايرة، فكان المفروض برضو اقطع الحتة دي وهكذا يعني. بس ما علينا، هتتحملون، انا سجلت على طول عشان الحق انزل لكم الفيديو النهارده ان شاء الله. الفيديو ده بقيه الفيديو الاولاني زي ما اتفقنا، وده الجزء التاني من تنظيف الصاله، بس ما سجلتوش بقى ساعتها، انا قلت هسجله معاكم وقت ما هينزل لكم على طول. لو التصوير قديم من الاسبوع اللي فات، او ده الجزء التاني من التنظيف بتاع الاسبوع اللي فات، فيبقى على الاقل التسجيل طزة. مش عارفة، هي أكلة يا سبوحة. لا يعني يبقى التسجيل على الأقل يكون معاكم جديد، يكون حصري، ويكون النهاردة، ويكون يعني أخلص معاكم التسجيل وحامل الفيديو انزله لكم على طول، ما يبقاش كل حاجة قديمة كده، لا التصوير قديم بقيت الفيديو اللي فات بتاع الاسبوع اللي فات، ولكن التسجيل معاكم النهارده، انا هخلص تسجيل والفيديو هينزل لكم ان شاء الله. تمام كده، تمام، قشطه قشطه. انا بحاول اظبط لكم الجزء ده عشان تشوفوا المسيح كويس. طبعا هنا في الجزء الاولاني انا وريتكم السفره كانت عامله ازاي، كانت مكركبه اخر حاجه، ولكن انا في الفيديو اللي هو الاخير بتاع السفره، لو انتوا بقى شفتوا كانت السفره عامله ازاي زي الفل، عشان تعرفوا بس ان الفيديو ده اقدم من تنظيف السفره. هنا لما كنت ده يعني قبل ما اروق اوضه السفره، كانت السفره صعبه جدا، عليها سجاده بتنشف اهي، وكنت بنشر غسيل، وكان في غسيل عايز يتطبق وفي غسيل عايز يتغسل، وكركبت السنين في السفره. ده في الفيديو ده، تمام. جيت بعد كده عملت السفرة وروقتها ونظمتها وخليتها زي الفل، وعملت معاكم الفيديو الاخير في تنظيف السفرة، اللي هو بس ايه روقت وكنست ومسحت، يعني الفيديو ده قبل السفرة، ولكن التسجيل ده بعد السفرة. حد فاهم حاجة؟ ماشي. المهم ان احنا هنا دلوقتي بنمسح في الصالة عشان نخليها تمام وزي الفل، ده المهم يا جماعة. قلت اروق وارتب معاكم الدنيا دي. باقي 3 شهور على رمضان، كل سنة وانتم طيبين، اللهم بلغنا رمضان يا رب، يجعلنا كده بصحة وسعادة، ويجعل كده دخلة رمضان علينا فيها خير وبركة. كان نفسي والله العظيم برضو السنة اللي فاتت، لو فاكرين اللي متابع قناة صبوحة من البداية، لو فاكرين في دخلة رمضان اللي فات كان نفسي ان انا اعمل شوية تعديلات وانظم كده واغير الشكل ونعمل شوية تجديدات، ولكن برضو الظروف ما سمحتش. تمام، برضو رمضان ده انا كان نفسي اعمل معاكم شوية حاجات، لو قدرت تمام، ما قدرتش برضو هيفضل الامل موجود.
هيفضل الامل بيناديني. لان انا بصراحة الالوان الغامقة دي حتى في التصوير مغمقة الإضاءة، مهما بحط في إضاءة الألوان الغامقة مش مبينة الشكل صح. فأنا كنت محتاجة أن أنا أعمل ألوان فاتحة وأغير بقى الأنتريه ده. ممكن لا إما أجيب له بقى حاجة تفتح، لا إما أنجده من جديد برضو بألوان فاتحة، لا إما أغيره خالص يعني أبيعه بفلوس، أجيب حاجة برضو مش شرط جديدة ممكن نستعمل، بس برضو تكون لونها فاتح بحيث ان المكان بدل ما هو غامق كده يكون فاتح معانا شوية. او اعمل ركنة مثلا بفلوس الانتريه. الانتريه على فكرة يا جماعة هو ضخم يعني خشبه نفسه حلو، فممكن يجيب فلوس. فإلى حد ما ممكن ان انا ابيعه واجيب ركنة. مش عارف. المهم ان انا عايزة اجدد، بس مش عارفة ابدأ منين وامسك طرف الخيط منين زي ما بيقولوا، مش عارفة. فاحنا ونصيبنا. المطبخ واوضه النوم محتاجين مش يتجددوا، دول يتنسفوا. بس ان شاء الله الله المستعان. لو قدرت ان انا اعمل اي حاجة في تجديدات يعني الفترة دي، بحيث ان يبقى التجديدات دي في دخلة رمضان والعيد ان شاء الله احنا مع بعض. مش شرط ان انا اجدد الشقة كلها، فاهمين؟ ممكن كل فترة اجدد حاجة معاكم. يعني اللي انا شايفاها اول حاجة ممكن اعملها، ما زانتش الظروف مش مهم، ويبقى الامل موجود. المهم ان انتوا في حياتي، ودي اكبر نعمة ربنا ادهاني بعد امي واخواتي وجوزي وولادي والناس المقربة مني من سنين السنين اللي وقعت على الدنيا لقيتهم موجودين. ربنا يديمهم في حياتي. انتوا بقى اكبر نعمة بعدها، ربنا يديمكم في حياتي نعمة يا رب اللهم امين. اكيد انتوا غاليين عليا جدا جدا، وبجد سعيدة ومبسوطة بوجودكم معايا واسئلتكم عليا في الكومنتات. انت فين يا صبوحة؟ بجد بتشجعني حتى لو عندي ضغوطات او ظروف ومش عارفة ان انا اصور لكم. بجد كومنتاتكم هي اللي بتشجعني ان انا ارجع لكم بفيديو جديد، واحاول ان انا اصور واسجل ليكم، ودايما بتشجعوني. فشكرا ليكم بجد، شكرا من القلب. هنا بحاول كده ارتب الدنيا عشان خلاص الفيديو كده انتهى يا حلوين. ده كان الشكل النهائي. بصوا السفرة هناك عاملة ازاي، هي دلوقتي مش كده خلاص، هي دلوقتي بقت زي الفل. فهنا ده بقى كان الشكل النهائي. انا هحاول كده بوريكم بعد ما خلصت الصالة بقى شكلها عامل ازاي. كانت مكركبة جدا جدا وفيها زبالة كتير كتير، ولكن الحمد لله الشكل النهائي كله طاقة ايجابية. فقولوا لي كده ايه رأيكم. و بصوا مطرح المسيح، بصوا السجادة نطفت ازاي، الزبالة ما بقتش موجودة، الكنب والكراسي بقوا زي الفل، المكان بقى متنظف تنظيف حلو قوي، ادانا طاقة ايجابية لان هو كان شكله صعب قوي قوي، فبعد التنظيف بيفرق جدا. فده كان الشكل النهائي. عايزه اقول لكم شكرا لكم وشكرا لوجودكم معايا، وشكرا للي كمل الفيديو معايا للنهايه. فربنا يديمكم في حياتي نعمه يا رب. اللي وصل لحد هنا ما ينساش اللايك بتاع اخت صبوحه. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.